من بعد فوز النادي الاهلي بالبطوله ال11 والاعلام كله ما عندوش سيره غير العقود الاحتراف اللي جايه للاعيبه النادي الاهلي. طبعا كلنا لسه ما احتفلناش ولسه بنفرح والكلام ده كله. كان كابتن احمد شوبير كان بيتكلم ان كان في عرض رسمي من الوقر القطري لحمدي فتحي، والعرض ده هيتم، وطبعا مبلغ مالي كبير يعني يعدي 3 مليون يورو. فهنشوف برضو القصه ماشيه ازاي، لكن هو القصه زي ما بيقولوا ايه شبه رسمي، هو حمدي فتحي خلاص هو عايز يمشي. برضه هنشوف القصه ماشيه ازاي الفتره اللي جايه. حتى ده من ضمن الاخبار كمان انه مش هيكمل الدوري، يعني الفتره لو العقد ده تم مش هيكمل فتره الدوري مع النادي الاهلي. طبعا سمعنا برضو ان النادي الهلال السعودي عايز محمد عبد المنعم مبلغ خرافي، مبلغ يعدي ال 15 مليون. هل الكلام ده صح؟ هل الكلام ده اشاعات؟ الله اعلم. لكن الاكيد ان لعيبه النادي الاهلي بعد البطوله ال11 والمستوى اللي هم